في 6 ديسمبر 2017 ترامب أعلن القدس عاصمة لإسرائيل. and to recognize that that city is Israel's capital. وفي 14 مايو 2018 يعني في الذكرى السبعين لإنشاء الكيان نقلوا السفارة الأمريكية من تل أبيب للقدس كتأكيد للاعتراف الرسمي. كانت أول مرة يعتبروا مدينة القدس كاملة شرقية وغربية تحت السيادة الإسرائيلية. إيه هي مدينة القدس؟ سؤال إجابته تشرح لك أغلب واقع بلادنا. أنا مؤمن توحيد وتاريخ مختصر لمدينة القدس. عمر المدينة اللي بيسميها المسلمين والعرب القدس وبيسميها اليهود والغرب أورشليم حوالي 5000 سنة، يعني 3000 سنة قبل ميلاد المسيح. بدأ بقبيلة عربية اسمها يبوس جت من شبه الجزيرة وسكنت فيها، وبقى يبوس أول اسم علم على المدينة. وقتها ما كانش فيه حدود فاصلة بين القبائل زي الحدود الموجودة حاليا، فكان الرعاة العائلات المختلفة بيتحركوا مع قطعانهم يدوروا على المية والمراعي. نتيجة الحركة دي تجاور الكنعانيين جنب اليبوسيين، عيلتين مختلفتين في النسب على أرض واحدة، وكل قبيلة عندها ممتلكات، فكان طبيعي يبدأ بينهم صراع السيادة والسيطرة على الأرض والمية ومناطق الرعي وطرق التجارة. فحاول زعيم اليبوسيين واسمه سالم حماية سيطرة قبيلته على الأرض، وعمل برج على الجبل الموجود في جنوب المدينة عشان يقدر يراقب منه حركة الكنعانيين. في الوقت ده بقى اسم المدينة أورو سالم، يعني مدينة سالم، وهو الاسم اللي استمر الوقت طويل حتى انه فضل موجود بعد سيادة الكنعانيين على المدينة واللي حواليها من أرض فلسطين والشام كله. وعشان كده مش غريب صمود الاسم لحد النهاردة في صورة أورشليم أو جيروساليم في العالم الغربي. منتصف القرن العشرين قبل الميلاد نوصل للنبي إسحاق ابن النبي إبراهيم عليهما الصلاة والسلام. عاش مع أمه سارة في جنوب أرض فلسطين وخلف هناك ابنين، الأكبر عيسو أو برضو بتتكتب العيس، والأصغر يعقوب، حوالي سنة 1840 قبل الميلاد. حصلت خلافات بين الأخين كان المتفوق فيها الأخ الأكبر، وبالتالي اضطر يعقوب إنه يهاجر من جنوب فلسطين لشمال الشام في المنطقة بين نهرين دجلة والفرات، وهي المكان الأصلي لجده النبي إبراهيم عليه السلام. وهناك قدر يعقوب يستقر ويكون ذرية كبيرة وكمان ثروة مريحة. وفي الفترة دي ربنا اختاره ومنحه النبوة واسمه بقى إسرائيل. قرر بعدها يرجع تاني لجنوب فلسطين ويتصالح مع أخوه الكبير ويبدأ يدعو الناس لعبادة الله. ورجع يعقوب عليه السلام اللي بقى اسمه إسرائيل ومعاه أبنائه لأرض فلسطين، وقدر أبنائه بالتعاون مع أبناء عمهم الأكبر إن هم يسيطروا على المدينة، مرة عن طريق الصراع ومرة عن طريق الهدنة ومرات عن طريق التحالفات مع الكنعانيين وغيرهم من أصحاب الأرض. احنا دلوقتي في حوالي نص القرن ال18 قبل الميلاد. فترة صغيرة من الاستقرار تروح بيهم للاضطراب لما يقرر أبناء يعقوب التآمر على أخوهم يوسف ويرموه في واحد من الآبار الموجودة على طريق القوافل التجارية اللي بتروح مصر، وظنوا إن هم تخلصوا منه لما أخدته قافلة في طريقها وباعته في سوق العبيد في شرق الدلتا في مصر. وقدر يوسف وداه لبيت العزيز، واحد من كبار المسؤولين في السلطة على مصر. وبعد حوالي 40 سنة بتفاصيل مهولة في حياته الشخصية بقى يوسف عليه السلام في منصب العزيز نفسه والوزير المقرب من الملك. وقتها حصلت المجاعة الشهيرة وضربت أرض فلسطين اللي لسه أبوه يعقوب وإخواته عايشين فيها، فبعت لهم يدخلوا مصر آمنين ويعيشوا سالمين متمتعين بنعيم وحماية أخوهم صاحب السلطان. وقتها حصل تغيير بسيط في اسم المدينة خلال الفترة دي من أورو سالم لأورشليم، لأن العبرانيين بينطقوا السين شين. ساب أبناء يعقوب فلسطين كلها وعاشوا في مصر، ورجعت المدينة تحت سيادة الكنعانيين. وبعد 430 سنة في مصر بتقدير التوراة خرج اليهود اللي هم الأجيال من أبناء يعقوب من مصر تحت قيادة نبي الله موسى بن عمران بعد المآسي اللي شافوها من فرعون. كان الخروج في عام 1230 قبل الميلاد، وفي طريق رجوعهم تاهوا في أرض سيناء مدة 40 سنة، وبعدها وصلوا لأرض مؤاب
منطقة شرق نهر الأردن، وهناك مات موسى عليه السلام. ما قدروش يعدوا النهر ويرجعوا المدينة مع خليفة موسى يوشع بن نون، لكن مع الوقت قدروا ينتشروا في أرض فلسطين حوالين أورشليم القدس، لكن ما قدروش يدخلوا. اتغير الحال مع زمن النبي داود حوالي سنة 1000 قبل الميلاد. قدروا يدخلوا المدينة تحت سلطته، واتغير اسمها من أورشليم لمدينة داود. بعدها حب داود عليه السلام يبني مسجد على جبل صهيون يكون رمز للسلطة الجديدة، لكنه مات قبل ما يكمل. وكمل ابنه سليمان عليه السلام المسجد اللي بقى اسمه هيكل سليمان، وكان تحفة معمارية ورمز لسلطة اليهود في المدينة لأول مرة. بعد وفاة سليمان عليه السلام انقسمت المملكة لدولتين بينهم مشاكل، إسرائيل في الشمال وعاصمتها شكيم مدينة نابلس دلوقتي، ودولة يهوذا في الجنوب وعاصمتها أورشليم وفيها الهيكل. ومرت حوالي 4 قرون ساءت فيهم أحوال الدولتين بسبب المشاكل بينهم، وبسبب الحملات التأديبية اللي كانت بتعملها الدول القوية المحيطة في مصر وأشور وبعديها بابل في العراق. وانتهى الحال باحتلال مملكة يهوذا وتدمير الهيكل والقبض على كل سكان أورشليم ونقلهم مساجين لبابل. احنا هنا نهاية القرن السادس قبل الميلاد، حوالي سنة 586 قاف ميم. ومن وقتها انتهى الوجود اليهودي في أورشليم، وما قدروش يعيشوا فيها إلا بأعداد محدودة كرعاية تحت حماية الدولة الكبرى اللي بتسيطر على فلسطين. سيطرت مملكة فارس سنة 538 قبل الميلاد، بعدين الإسكندر الأكبر سنة 332 قبل الميلاد، وبعديه البطالمة والسلوقيين، بعدين الرومان سنة 63 قبل الميلاد باحتلال الإمبراطور بومبي، وبعدها يتولد المسيح في أرض فلسطين في قرية الناصرة. بعدين سنة 70 ميلادية اللي دمر فيها تيتس الهيكل التاني اللي بناه اليهود في فترة حكم كورش وقت سيطرة مملكة فارس. بعدين البيزنطيين سنة 330 ميلادية اللي هيفرضوا الديانة المسيحية بالقوة على الرعاية ويبنوا كنيسة القيامة سنة 335 ميلادية. بعد سيطرة البيزنطيين ما كانش قدام اليهود إلا الدخول في المسيحية أو الهرب برا فلسطين أو الاستسلام للقتل. اتغير اسم المدينة كذا مرة في فترة تعاقب سيطرة القوى المختلفة دي، من هيروساليما لسوليموس، سوليما، إليا كابيتولينا واختصروه إلياء، لحد سنة 636 ميلادية والفتح العربي وبقى اسمها بيت المقدس. وبقى القدس هو الاسم العلم اللي بيتقال عليها من اليوم ده ولحد النهاردة. فضلت القدس مركز لحركة التاريخ كله، بتسعى كل قوة عاوزة تفرض سيطرتها على المنطقة للاستحواذ عليه، ودايما شكلت الصراعات على المدينة التحدي للمسلمين على طول التاريخ، والسبب المباشر لبداية عصر مميز من النهضة والانتباه. ودلوقتي بص للواقع وللتاريخ القريب. بعد إعلان قيام الدولة بقوة السلاح في 14 مايو 1948 كانت أمريكا أكبر قوة في العالم وقتها، أول دولة تعترف بيهم بعدها بدقايق. في 14 مايو 2018 أمريكا أكبر قوة على سطح الأرض، أول دولة تنقل سفارتها من تل أبيب للقدس. الفيديو ده اتكتب واتنشر من 3 سنين تحديدا في 1 إبريل 2018، والأسباب ما اليوتيوب حذفه. وقتها كان بينتهي بجملة اقتربت ساعة المواجهة. يمكن كان وقعها غريب شوية لأن الوضع بيقول إن في طرف قوته عمالة بتزيد وسيطرته عمالة بتوسع، والطرف التاني قوته على الأقل زي ما هي. ولكن النظر لتاريخ القدس زي ما حاولنا نستعرضه في نقط سريعة كده بيقول دايما إن هي كانت محرك سريع جدا وقوي جدا لعجلة التاريخ. ودلوقتي بعد 3 سنين في 2021 الوضع زي ما انت شايف، أجواء تاريخية، تحركات إسرائيلية لإثبات السيادة المهزوزة وصمود فلسطيني مبهر، مواجهات يومية في باحات المسجد الأقصى، وتطور للأمور يوصل لقصف إسرائيل وإجبارها عن التوقف عن الاعتداء وسط جذب اهتمام العالم كله. رأي عالمي تجاه إسرائيل أول مرة نشوفه. ظروف مثالية شجعتني أعيد إنتاج الفيديو تاني، ظروف بتجاوب بتفاصيلها اليومية عن أهمية مدينة القدس. هانت هيجي يوم ونعمل فيه فيديو عن نهاية إسرائيل وعودة الأرض لأهلها، ومين عارف يمكن نروح ونصور هناك في القدس.